عقليته. اروح اروح. يا وليدي العزيز، يا وليدي العزيز، انا يماك، انا يماك، انا يماك، انا اللي ربيتك، انا كبرتك. علاش يا وليدي؟ وعلى يا وليدي، يا وليدي، انا يماك، انا يماك. واش ما تقدرش يماك؟ انا يماك يا وليدي، يا وليدي عصام اسمح لي، يا وليدي عصام اسمح لي. شوف يا عزيز. اسمح لي يا وليدي. الله ينورك يماك، معليش معليش، روح. اسمح لي يا وليدي، اسمح لي. اروح. حتى نضربوا على بالك، انت راجل، انت هنا انت راجل، انت راجل، انت هنا تربي يماك، انت راجل، انت انت راجل، انت انت راجل تربي يماك. شوف نحيتك. بالعقل بالعقل بالعقل. يماك انت. واش بيك؟ انت راجل، انت تفو عليك يا عزيز. باصي بيه، باصي بيه، واش بيك يا باصي بيه؟ بالعقل. ضربها. لا لا لا، حسين حسين حسين. اخي حسين، لا في نفسك. تضرب فيا. لا اله الا الله. ما تضربوش يا وليدي، ما تضربوش وليدي، وليدي ما تضربوش. هذه ضرب الخير. هذه يماك نديها، هذه يماك نديها انا. تديها؟ انت ماشي راجل، انا نديها. يديها. نديها. يا اخي هذه يماك. ولا تقول على يماك. نديها. يعطيك الصحة يا وليدي، يعطيك الصحة. هذه ضربها انا. انت يا شوف. مضروب، راك مضروب عند ربي، راك مضروب من عند ربي، راك مضروب من عند شبيه شبيه؟ راك مضروب من عند شبيه؟ ربي. شبيه شبيه؟ روح روح، انت راجل، انت انت راجل، انت راجل، انت كاميرا cachée، caméra cachée، caméra cachée. يا راح يا شكونو يا سليم. جيبوا له الماء، جيبوا له الماء، جيبوا له الماء. يا سليم اخويا، جيبها مورايا يا اخويا، على صح. هلا اخويا، هلا. vraiment والله سليم، سليم هذا راه يجيبها مورايا، علاه ما يجيبها مورايا سليم هذا؟ ها الله يسلمك يا سمي. vraiment نقول واحد الكلمه، الله يعطيكم الصحه، vraiment concept شباب شباب شباب، مرحبا بك كامل. mais سليم راه يخرج واحد الخرجات ما كنتش نستناهم، كل عام يخرج لك عفسه و même هو toujours ما تقدرش ما تغديهاش فيه. mais vraiment يعطيكم الصحه، نتمنى لكم النجاح بزاف بزاف. شوف يما الله يرحمها، شوف يما، انا يما ما شبعتهاش. le message اللي نقول، شوف نقول لكم واحد الكلمه، ولا اله الا الله. تهضر معايا، انا راني يتيم، ni père ni mère. تهلاو في الوالدين، الله يرحمه، تهلاو في الوالدين، صدقوني بالله تهلاو في الوالدين، نهار يغيبوا تعرفوا قيمتهم. mais هاد la caméra cachée فيها message، ماشي ça veut dire نضحكوا وخلاص، فيها gros message. كاين الناس بقى في كبارك، كاين الناس، بعض الناس يحوزوا ولادهم، يحوزوا plutôt يحوزوا والديهم، يماهم على بالهمش بيهم، يحوسوا غير على مرته ولادو، يحوس على دارو، يحوس على نفسه وينسى الوالدين. الوالدين نوصيكم، ثم الوالدين ثم الوالدين ثم الوالدين. هذا ما بارك الله فيك. ردوا بالكم. ردوا بالكم. ردوا بالكم، نقول لكم نضرب لكم موعد جديد وحلقه جديدة من برنامج ردوا بالكم. سلام.